Salam alaikum, bonjour tout le monde. Notre leçon d'aujourd'hui, c'est les matériaux qui nous entourent, donc le mawad al-muhita bina. Donc, comme vous voyez dans cette image, on a plusieurs objets qui est constitué par un ou plusieurs matériaux. Donc, عندنا مجموعة من الأجسام اللي تتكون من مادة واحدة ولا مجموعة من المواد. D'accord? Donc, premier paragraphe, نتعرفوا على la définition d'un objet et un matériau. Donc, قبل ما نقرأ عليكم هاد les définitions هادو، عندنا un objet est constitué par un ou plusieurs matériaux. Donc, عندنا جسم أو أجسام تتكون من مادة أو مجموعة من المواد. باش تفهموا مزيان، si on prend une fenêtre، donc عندنا نافذة ممكن نلقاوها متكونة من الخشب، عندنا نوافذ متكونة من الخشب، ممكن نلقاو نافذة متكونة من الخشب ومتكونة من الزجاج، داكوغ، ممكن نلقاو نافذة متكونة من l'aluminium et ainsi de suite. Donc on dit qu'un objet est constitué par un seul matériau ou plusieurs. Ça marche? Donc هنا في les définitions ديالنا on appelle matériau toute matière employée pour la fabrication des objets. Donc تنسميو واحد المادة مجموعة من المواد التي تستعمل في صناعة الأجسام. ولا هنايا un même objet peut être fabriqué avec un ou plusieurs matières. Donc عندنا واحد l'objet ممكن نصنعوه ولا نقادوه من مادة وحدة ولا مجموعة من المواد. Ça marche? Un même matériau permet de fabriquer des objets différents. ممكن ناخدو البلاستيك، ممكن نقادو منه قرعة ديال الماء، ممكن نقادو منه كرسي، ممكن نقادو منه plusieurs objets. Ça marche. عندنا عاوتاني si on prend l'aluminium ممكن نقادو منه les canettes اللي تنشربو، ممكن نقادو منه les fenêtres et ainsi de suite. داكشي علاش قلت لكم هنايا un même matériau permet de fabriquer des objets différents. Donc باش ما تخربقوش بعد كثرت les définitions، خذوا مني عادي. Un objet est constitué d'un seul matériau ou plusieurs. Donc عندنا الأجسام تتكون من مادة واحدة أو مجموعة من المواد. Ça marche? On passe. Donc هنا on prend un exemple. Si on a un cours ou là, un objet, c'est la même chose. D'accord? Donc عندنا هنايا les objets qu'on a une fenêtre, un fil électrique يعني أسلاك كهربائية، une chaise ou عندنا tableau. Ça marche? هنا غنتعرفوا على leurs constituants، يعني مناش مصنوعين هاد الأجسام هذا. Si on prend une fenêtre، عندنا ممكن نلقاوها مصنوعة من البوا اللي هو الخشب، ولا الفيغ اللي هو الزجاج، ولا الفيغ و الألمنيوم. Ça marche؟ عندنا une fil électrique تتكون من الكويفر اللي هو النحاس، والبلاستيك اللي هو البلاستيك. une chaise ممكن تكون من البوا وممكن تكون من لو فيغ. عندنا une tableau ولا un tableau pardon ممكن يتكون من البوا ولا ممكن نلقاوه من البلاستيك بحال هاد لي طابلو اللي كاينين دابا. دابا ندوزو لا دوزيام باراغراف اللي هي la classification des matériaux. Donc عندنا les matériaux peuvent être classés en trois grandes familles. Donc عندنا les matériaux اللي هما المواد ممكن نكلاسيوهم على شكل ثلاثة ديال العائلات. داكوغ، ممكن عندنا بروميي فامي اللي هي لي ماتيريو لي ميتو باردون. لي ميتو هما المعادن. فرقوا بين لي ماتيريو اللي هما المواد ولي ميتو اللي هما المعادن. في لو تروازيام اني كوليج ان شاء الله نتعرفوا على هاد لي ميتو هادو اللي هو لو فير اف او، لو سامبول ديالو اف او، لو زانغ لو سامبول ديالو زدن اللي هو القصدير، الالومنيوم لو سامبول ديالو ال، لو كويفر اللي هو النحاس لو سامبول ديالو هو سي يو، لارجون اللي هو الفضة لو سامبول ديالو هو ا جي، ولور اللي هو الذهب لو سامبول ديالو اللي هو ا يو. داكوغ. لا دوزيام فامي اللي هما لي فير الزجاج. ثم عندنا لي ماتيريو بلاستيك اللي هما المواد البلاستيكية. دونك هادو هما لي تخوا فامي اللي غنتكلموا عليهم، واي فامي هنايا غنشوفوا لي بروبريتي ديالها. دونك دابا غنتعرفوا على لي بروبريتي فيزيك دو كيلكو ماتيريو. Ça marche؟ قلنا لي غنتعرفوا على ديال لي ميتو اللي هما المعادن، وغنتعرفوا على ديال لي فير، وغنتعرفوا على ديال لي ماتيريو بلاستيك. Ça marche؟ دونك هنا غنتعرفوا على لي بروبريتي دي ميتو.
أول propriété, ils sont des matériaux brillants lorsqu'ils sont polis. Donc عندنا فاش تنحكو الحديد ولا تنحكو لي ميتو تيكونوا بريون سا مارش دونك يعطيو داك الضوء ديالهم داك ليكليراج ديالهم دونك هنا لا دوزيام بروبريتي سون دي بون كونديكتور دو ليليكتريسيتي يعني فهو ان بون كونديكتور تيوصل لنا الكهرباء بطريقه جيده ils sont des bons conducteurs de la chaleur ou là un bon conducteur thermique ça marche donc هنا تيوصل لنا الحرارة بطريقة جيدة elle résiste au choc et ne se casse pas donc هنا كيفاش elle résiste au choc يعني قابل للاصطدام donc عندنا شي une porte de fer فهي قابلة للاصطدام دونك ما تيوقع ليها والو إلا تصطدمات بشي حاجة هنايا إلي أتاكي باغ دو نومبرو برودوي شيميك هادي الأغلبية ما تيفهمهاش كيفاش إلي أتاكي باغ دو نومبرو برودوي شيميك دابا باغ إكزومبل إلا خدينا واحد الإناء مصنوع من لو فير اللي هو الحديد وداك الإناء درنا فيه واحد المحلول داكوغ درنا فيه شي محلول واش داك المحلول واش بيتفاعل لينا مع داك لو فير وي دونك هنايا الا خلينا داك المحلول ديك لا سوليسيون خليناها في لو فير دونك ا مومون دو طون il va avoir une réaction chimique دونك يوقع واحد التفاعل كيميائي ما بين الحديد وما بين داك المفعول داك المحلول باردون ils sont lourds يعني تيكون ثقيل ils sont opaques يعني تيكون معتم ils sont imperméables imperméable هي غير منفذ للماء ثم نشوفوا les propriétés ديال les matières plastiques les matières plastiques sont des isolants de l'électricité donc هما عازل للتيار الكهربائي واش البلاستيك تيوصل للتيار الكهربائي non sont des isolants de la chaleur donc ما تيوصلش لينا الحرارة sont résistants au choc donc il y a des plastiques ou des matières plastiques qui résistent au choc. Ça marche. Et aussi, il y a d'autres matières plastiques qui ne résistent pas au choc. هنا elle résiste bien à de nombreux produits chimiques donc هنا فاش تناخدو واحد الاناء ولا شي قرعه مصنوعه من البلاستيك وتنديرو فيها واحد لا سوليسيون واحد المحلول فهي ما تتفاعلش لينا مع البلاستيك ils sont légers يعني تيكونوا خفاف ils sont opaques و transparents opaque هي معتم transparent هي شفاف ils sont imperméables اللي هي غير منفذه للماء ثم عندنا هنايا لي كارactéristiques ولا لي بروبريتي ديال لي فير ils sont isolants de l'électricité يعني غير موصل للتيار الكهربائي mauvais conducteur de la chaleur هو تيوصل لا شالور ولكن mauvais conducteur بطريقة رديئة تيوصل لنا الحرارة ne résiste pas au choc يعني دغيا تيتهرسو se casse facilement lors d'un choc يعني فاش تيوقع واحد الاصطدام دغيا تيتهرس لنا الزجاج واخا كاينين دوطخ ماتيريو ولا دوطخ فيغ اللي ما تيتهرسوش دغيا مي حنايا في لا troisième année عقلوا بان le verre se casse facilement lorsque d'un choc et n'est pas attaqué par de nombreux produits chimiques بحال البلاستيك الا خدينا شي قرعه ديال الزجاج ودرنا فيها واحد المحلول ما تتفاعلش لينا مع الزجاج إلي ليجي شنو هي إلي ليجي يعني تيكون خفيف il est transparent تيكون شفاف ils sont imperméables هاد imperméable فهي تتكون في لي فيغ تتكون في لي بلاستيك et aussi تتكون في لي ميتال دونك هادو هما لي بروبريتي دو شاك ماتيريو حاولوا ما امكن تعقلوا عليهم وتفهموهم وتحفظوهم هنا درت لكم هاد الطابلو هذا تيختزل لينا ولا تيريزومي لينا لي بروبريتي ديال لي ماتيريو دونك عندنا هنايا ميتال عندنا بلاستيك وعندنا فير تنهضروا على لا كونديكسيون الكتريك كونديكسيون تيرميك انتي شوك اللي اتاكي بار دو نومبرو برودوي شيميك اشنو هي كونديكسيون الكتريك يعني موصل واش هاد لي ميتال والبلاستيك والفير واش موصلين للتيار الكهربائي لي ميتال سون دي كونديكتور ديال الالكتريسيتي يعني تيوصلوا لنا التيار الكهربائي البلاستيك سون دي زولون d'électricité donc ما تيوصلوش لينا الالكتريسيتي عازل كهربائي لي فيرس لا ميم شوز هنا فاش تنهضروا على لا كونديكسيون تيرميك يعني توصيل الحراري
ou la conduction de la chaleur. هنا le métal est un bon conducteur donc يوصل لنا الحرارة. Le plastique sont des isolants thermiques. عندنا les verres c'est un mauvais conductor يعني تيوصل لنا الحرارة ولكن بطريقة اللي هي رديئة. هنا le métal il est anti-choc oui يعني قابل للاصطدامات. عندنا le plastique تنقولو certains il y a des matériaux plastiques qui résistent au choc, et il y a d'autres matériaux plastiques qui ne résistent pas au choc. Maintenant, les verres, non, d'accord, ils cassent facilement. Là, il est attaqué par de nombreux produits chimiques. واش هاد les produits chimiques إلا درناهم في الميتال واش يتفاعلوا مع الميتال؟ oui. البلاستيك واش يتفاعلوا مع البلاستيك؟ non. مع لو فيغ نو ça marche. donc هاد لو طابلو هذا تيختزل لينا لا بلوبار ديال لي بروبريتي ديال لي ميتال و البلاستيك و لو فيغ. دابا ندخلو لواحد لابارتي اللي هي تتكون شي شويه صعيبه بالنسبه للتلاميذ. هنا غنتعرفوا على كيلكو تيست دو ريكونيسونس دي ميتو كورون. دونك عندنا هنايا مجموعه من لي ميتو غنحاولوا نفرقوا بيناتهم. Ça marche. Donc, les métaux les plus couramment utilisés, le fer, l'aluminium, le cuivre, le zinc. Ça marche. Donc, alors, mais le plus utilisable, le fer, l'aluminium, le cuivre et le zinc. Donc, ça marche. Donc هادو الا حطيتهم لي كاملين قدامك باش بتفرق بيناتهم. كاينين دي تيست دو ريكونيسونس ديال هاد الميتو ديال هاد لي ميتو. اول تيست تنديروها هي تيست دو كولور داكور. دونك تنشوفوهم بالعين المجرده ديالنا. ça marche. قال لك هنا لو بروميير تيست بوسيبل اي سولوي دو لا كولور دو ميتال. مزيان. قال لك لا بلوبار دي ميتو سون غري. دونك كما تلاحظوا هنا لا بلوبار دو ميتو كيكونوا اللون ديالهم غري. Ces tests permettent de distinguer certaines métaux. Donc, le test de la couleur, تتخلينا باش نفرقوا بين جوج ديال لي ميتaux اللي هما باينين اللي هو لور. دونك فيما تتشوف لا كولور جون عرف بانه هو لور. دونك احنا حيدنا لور. او الثاني واش لارجون؟ نو. واش لو زانك؟ نو. عندنا الكويفر تيبان لينا روج اورانج ولا روج بريك سي لا ميم شوز. دونك لو كويفر عرفنا اللون ديالو. فيما يبان لك روج اورانج ولا روج بريك عرف بانه هو الكويفر. دونك دابا حيدنا لور وحيدنا الكويفر. مزيان. دونك تحيد لينا لور عرفنا بان لا كولور ديالو هو جون والكويفر لا كولور ديالو هو روج اورانج ولا روج بريك. مزيان. باقي لينا لارجون لو زانك لو فير l'aluminium. واش ممكن نفرقوا بيناتهم بالتيست دو كولور؟ نو. كاملين الالوان ديالهم غري. دونك بات خصنا اون اوتر تيست اللي هي تيست ديمو. تيست ديمو هي ديال المغناطيس. تناخذوا المغناطيس وتنقربوا لهاد لي ميتول اللي بقاو لينا اللي هما لارجون الفضه لو زنك القزير وعندنا لو فير اللي هو الحديد والالومنيوم. دونك تنقربوا لي مود ديالنا. شكون اللي تيتجبد عندنا؟ هو لو فير. دونك لو فير هو بوحدو اللي عنده هاد لا بروبريتي مانيتيك. دونك هنا certains métaux possèdent des propriétés magnétiques. Donc les métaux usuels seul le fer est attiré par les mondes. دونك دابا حنا حيدنا لو فير. اش باقي لينا فهادو؟ باقي لينا l'argent وباقي لينا لو زنك وباقي لينا l'aluminium. ça marche. اش من تيست بينا نستعملو؟ غنستعملو لو تيست ديال لا دونسيتي ولا ديال لا ماس فوليميك. دونك لا دونسيتي ولا لا ماس فوليميك، لا ماس فوليميك هي غو ايغال كوا ايغال لا ام سور في. دونك لا ماس سور في. دونك باغ اكزومبل تيعطيكم دي زيكزارسيس تيعطيكم تيقول لك كالكولي لا ماس ديال هاد الميتو وكالكولي لو فوليوم ديالو. دونك نتوما تحسبوا لا ماس وتحسبوا الفوليوم اي ابري بغيتو تحسبوا ليا لا ماس فوليميك اللي هي غو ايغال ام سور في. وديك الساعه تعطي لكم هاد لو طابلو هذا وتتقارنوا. مزيان. فين هي غو ديال الالومنيوم تساوي 2.7 غرام بار سنتيمتر كوب ولو زنك تساوي 7.2 غرام بار سنتيمتر كوب. لو فيغ راه تنعرفوه بلو تيست ديمو والكويفر حتى هو راه تنعرفوه. دونك هاد الجوج هادو هما اللي تيبقاو لينا خصنا نفرقوا بيناتهم. باش تنفرقوا بيناتهم بلا ماس فوليميك. اش تيقول لك هنايا؟ الالومنيوم اي موان دونس
que le zinc et le fer et le cuivre. Donc هنا l'aluminium عنده la densité ديالو صغيرة على ديال le zinc. Donc هو فاش تنحطوه في واحد الاناء ديال الماء فهو اللي تيطفو على سطح الماء لان لا دونسيتي ديالو صغيره. دونك احنا حيدنا الالومنيوم بقى لينا لو زنك. دونك هادو هما لي تيست اللي تنستعملو. هنا كاين واحد لورغانيغرام اللي جبت لكم فيه هاد لي تيست هادو كاملين. دونك هنا تناخدو سي ان ميتال، خدينا واحد لو ميتال الا لقينا اللون ديالو روج، إلا كان اللون ديالو روج تنقولو بأنه سي دو كويفر. إلا كان اللون ديالو ماشي روج يعني غري تندوزو للتيست الأخرى اللي هي التيست دإيمون. إلا هاد لو ميتال هذا فاش تنحطو ليمون يعني إلاتير يعني تيتجر عندنا تنقولو هو الفير. إلا ما تيتجرش خصنا ندوزو للتيست الأخرى اللي هي التيست دونسيتي. إلا كان هاد الميتو هذا لو بلو دونس يعني لا ماس فوليميك ديالو كبيره راه هو لو زنك. الا كانت لا ماس فوليميك ديالو باردون، هنا لا ماس فوليميك علاش تنهضر، الا كانت لا ماس فوليميك ديالو صغيره راه تنقولوا الالومنيوم. دونك هنا لو تيست دو ريكونيسونس ديال لي ميتو فهما ساهلين. اما تنستعملوا تيست ديال لا كولور، هذا التيست ديال لا كولور تعطينا لور اللي هو اللون ديالو جون، وتعطينا لو كويفر اللي اللون ديالو روج اورانج ولا روج بريك. من بعد تنديرو التيست ديال ليمون اللي يفرز لينا لو فير. من بعد تنديرو لا دونسيتي اللي تتقول لنا بان الالومنيوم لا دونسيتي ديالو صغيره، داكور، اللي هو موان دونس، و لو زنك فهو لا بلي دونس. مزيان. دابا ندوزو باردون دابا ندوزو les tests de reconnaissance de quelques matériaux plastiques. Les matériaux plastiques sont nombreux, d'accord? On a plusieurs matériaux plastiques, mais on a نقتصروا على هادو. عندنا le polyéthylène, l'abréviation ديالو يعني l'abréviation ديالو هي ال PE. donc فيما تشوفوا ال PE هي بولي إيثيلين، متعدد الإيثيلين. البي بي هو البولي بروبولين، البي اس هو البولي ستيرين، البي في سي هو البولي كلورير دو فينيل، داكور. البي او تي اللي هو البولي إيثيلين تيريفتالات. دونك الله يرضي عليكم هاد الاسماء هادو حاولوا ما امكن تعرفوا لابريفياسيون ديالهم وتعرفوا الاسماء ديالهم، حيت ممكن يسولوكم عليهم. دونك هنا عندنا البلاستيك مجموعه باش غنعرفوهم خصنا نديرو دي زيكسبيريونس. دونك هنايا بور ايدونتيفي اون ماتيير بلاستيك parmi PE polyéthylène polystyrène polychlorure de vinyle ولا البوليإيثيلين تيريفتالات on réalise les tests suivants. حتى هنايا تنديرو دي تيست. اول تيست تنديروها هي التيست دو فلوتابيليتي. شنو هي التيست دو فلوتابيليتي؟ هي التيست ديال الطفو، داكوغ. هنا تناخدو جوج ديال الاناءات دو ريسيبيون، داكوغ، واحد فيه لو دوس اللي هو الماء العذب، وواحد فيه لو صالي، وتناخدو دوك مجموعه ديال لي بلاستيك، تناخدو هاد لي بلاستيك كاملين وتنلوحوهم في اول اناء اللي هو لو دوس الماء العذب. دونك شكون هذاك اللي تيطفو؟ اول واحد اللي تيطفو هو البي او. دونك دابا احنا عرفنا البي او. دونك هنا قال لك هنا placer l'échantillon de matière plastique en premier lieu dans un récipient dans lequel vous aurez placé de l'eau douce. دونك عندنا واحد الاناء فيه الماء العذب اللي هو لو دوس، تنحطو فيه لي بلاستيك ديالنا، تنحطو فيه هادو كاملين. فاش تنحطوهم حنا ما عارفينش الاسماء ديال باردون ما عارفينش الاسماء ديال، عارفين الاسماء ديالهم ولكن ما عارفين شكون اللي تيطفو شكون اللي ما تيطفوش. دونك هنايا فاش تنحطو لي شونتيون كي فلوت سور لو دوز سون essentiellement faits de PE. دونك البوليإيثيلين هو الذي يطفو على الماء العذب. مزيان. دونك لو بوليإيثيلين il flotte sur la surface de l'eau douce. من بعد تناخدو تنحيدو دوك لي ماتيير بلاستيك اللي باقي لنا. باقي لينا حيدنا دابا البي او. اش باقي لينا؟ باقي لنا البي اس، البي في سي والبي او تي. سا مارش. دونك هادو تنحطوهم فلو صالي.
دونك هنا retirer les échantillons de plastique ion collés يعني هما اللي كاينين اللي غرقوا في الماء dans l'eau douce et placer-les dans un récipient renfermant de l'eau salée. دونك هنا تناخدو هاد البي اس والبي في سي والبي او تي وتنحطوهم في الماء المالح. دونك les échantillons qui flottent sur l'eau salée sont faits de PS. دونك عندنا البوليستيرين هو الذي يطفو على سطح الماء المالح، وعندنا البي او هو الذي يطفو على سطح الماء العذب. مزيان، باقي لينا البي في سي والبي او تي. باش غنعرفوهم؟ واش غنعرفوهم بلو تيست ديال الفلوطابيليتي؟ نو، ندوزو لا دوزيام تيست اللي هي التيست دو لا كولور دو لا فلام. كيفاش تنديرو؟ تناخدو البي في سي تناخدو منه واحد المورسو وتناخدو واحد المورسو من البي او تي وتنشعلو فيهم العافيه وتنشوفو شكون لا فلام ديالو خضراء. دونك اللي لا فلام ديالو خضراء هو البي في سي. مزيان، وهذاك اللي تيبقى لنا هو البي او تي. مزيان، دونك هذه هي لو تيست دو لا couleur de la flamme. On prend un échantillon par un fil de cuivre initialement chauffé. Donc on chauffe l'échantillon PVC ou le POT et on l'approche de nouveau de la flamme de bec de benzène et observe la couleur de la flamme. Si la couleur de la flamme est verte, il s'agira de PVC. دونك الا كانت لا فلام فيرت تنقولوا بان هذا هو البولي كلورير دو فينيل اللي هو البي في سي، وتيبقى لنا البي او تي. دونك هادو هما لي تيست اللي تنستعملوا باش نفرقوا بين لي ماتيير بلاستيك. دابا ندوزو لو تيست ديال لا فيريفيكاسيون. مزيان، هنا اول تيست دو ديسوليسيون دو بوليستيرين. دونك قلنا بان قبيله باش نتعرفوا على البوليستيرين تناخدو le polystyrène, le PVC, le POT, تنحطوهم في l'eau salée. Donc le PS il flotte sur l'eau salée. من بعد خصنا نشوفوا واش هذا نيت ال PS ولا لا. تنحطوه فين؟ تنحطوه في l'eau، تنحطوه في واحد لا solution تسمى l'acéton. Donc placez le morceau de plastique qui vous supposez en PS sur un soucoupe. Emportez l'ensemble au bureau du professeur, demandez au professeur qu'il ajoute quelques gouttes d'acétone. Donc تناخدو واحد الريسيبيون ولا واحد الاناء وتنحطو فيه هاد البي اس وتنزيدو عليه واحد جوج القطرات، واحد شويه ديال القطرات ديال لاسيتون. لاسيتون هو واحد المحلول تنزيدو. قال لك او بو دو كيلكو مينوت لو بي اس سي اتاكي. اش يعني هاد الشيء؟ تناخدو هاد البي اس تنحطوه في واحد الاناء وتنزيدو عليه شويه ديال لاسيتون، شي قطرات ديال لاسيتون. دونك هاد البي اس الى تفاعل لينا مع هذا المحلول هذا تنقولوا فانه هو البي اس، الى ما وقع عليه والو فهو ماشي البي اس. دونك هذه هي التيست ديال لو فيريفيكاسيون. من بعد تندوزو للتيست دو فيريفيكاسيون بور لو بي او تي. تيقول لك هنا فيغ بويير دو لو دون ان بيشير. دونك هنا تناخذوا واحد البيشير، واحد الاناء، وتنحطوا فيه الماء المغلى. دونك هذا الماء المغلى تنحطوا فيه واحد لو مورسو ديال البي او تي. مزيان، سي هاد لو بي او تي ديفورما يعني تشوه تنقولوا بانه هو البي او تي. الا ما تشوهش فماشي هو البي او تي. ça marche. دونك جو بونس هادشي اللي كاين في لي تيست ديال ريكونيسونس ديال لي ماتيريو. ندوزو دابا هنا عندنا مجموعة من لي غراف ديال البولي ايثيلين وديال البوليستيرين وديال البوليكلورير دو فينيل. دونك هنا on trouve plusieurs types de plastique mais les plus utilisables dans notre vie sont. دونك هنا بعض المرات تلقاو شي قرايه فيهم هاد الرموز هادو، هاد لي سامبولات. دونك الا لقيتو هاد الرمز ولا هاد الرمز عرفوا بانه هو البولي ايثيلين. الا لقيتو هاد الرمز هذا عرفوا بانه هو البوليستيرين لو 6 ومكتوبه هنا البي اس. وعندنا لو 3 اللي هو البوليكلورير دو فينيل. سا مارش. دونك تنتمنى تكونوا فهمتوا معايا الدرس. فالدرس ديالنا فهو سهل جدا. حاولوا ما امكن تعاودوه وبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم. اي بون كوراج اي ا بيانتو.